الرحيم خير الأسماء. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. ما شاء الله. الله عليك. نعم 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 الصباح. أعد. إذا السماء انفطرت نعم نعم. وإذا الكواكب انتثرت نعم نعم نعم. يا رب يا رب أجرنا من ذلك اليوم. وإذا البحار فجرت ويلي. شو وإذا القبور بعثرت نعم نعم. علمت نفس ما قدمت وأخرت. ويلي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت. علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. ما شاء الله ما شاء الله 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 الله. ما شاء